السلام عليكم. كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. تنسون أن تذكرون الله وتصلون على النبي. اليوم بقول لكم خلطة رهيبة للربو والحساسية سواء عند الأطفال ولا الكبار. راح تستغنون عن البخار وعن البخاخ بإذن الله. والله إن شاء الله أن تدعوا لي. أولا نجيب علبة طحينة سائلة زي كذا 20 ملي، شفتوا؟ وتاخذون ملعقة كبيرة من الرشاد، هذا الرشاد، هذا الرشاد ملعقة كبيرة من الرشاد. وتاخذون ملعقة من العسل، ملعقة قد كذا من العسل أصلي. وتاخذون ملعقة صغيرة من المرة. شوفوا هذه مرة مطحونة، شفتوا؟ ملعقة صغيرة قد كذا حقت الحلا. وتخلطونها مع الطحينة.